أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة القارعة القارعة. ما القارعة؟ ما القارعة؟ ما القارعة؟ القارعة ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ القارعة ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. ناس كالفراش المبثوث. ناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. كالعهن المنفوش. كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه. فأما من ثقلت موازينه. فأما من ثقلت موازينه. فهو في عيشة راضية. عيشة راضية. عيشة راضية. عيشة راضية. فهو في عيشة راضية. فهو في عيشة راضية. فهو في عيشة راضية.
هاوية وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه